السلام عليكم. دونك مع ليكزارسيس ديال لاباريتي انا باقي عندكم مشكل في لاباريتي. هاد ليكزارسيس هذا غنحاول نصحو حتى هو اللي غتلقاوه في لا ديسكريبسيون. ونبداو بلا كيسيون الاولى اللي هي مونطري كو ان. هنا نرجع لكم شويه. n فاكتور n بلس 1 est un nombre pair. يعني هذا علاش غيكون ان نومبر pair. حنا ديجا بروبريتي كنعتبروا هادو دو نومبر كونسيكوتيف متابعين، حيت شكون اللي كيتبع ان؟ حنا في لي زونتي ناتوريل ان كتبعو ان بلس 1، ان بلس 1 كتبع ان بلس 2. ولكن قالوا لك مونطخ، يعني ماشي غنقول ليه دو نومبر كونسيكوتيف دونك سي ان نومبر بير. هنا المشكل اللي كاين عندنا هو حنا ما عارفينش ان ما عارفينهاش، ولكن عندنا دو كا. هاد ان شنو ممكن تكون كاع؟ ممكن تكون 2 ولا 4 ولا 6 ولا 8 تكون بير، ممكن تكون 1 3 5 7 تكون ان نومبر امبير. اذا هنا 2 كا، وهنا غادي نديرو لا ديزونكسيون دي كا، يعني فصل الحالات. نديرو 2 كا في السيزيام ان شاء الله. دونك الدرس الاول ديال لا لوجيك غادي تقراو فيه هادشي ديال لا لوجيك كامل وهاد لي ديمونستراسيون. هنا اذا اشنو غادي ندير؟ حنا غنقولوا سي ان اشنو غادي يوقع الا كان ان بير. اذا ملي كنقولوا ان بير دونك راه كيتكتب على شكل 2 فوا ان نومبر كا اللي هو انتي ناتوريل. الا كان ان بير راه كيتكتب 2 كا بلس 1، يعني ديما كيشيط لك واحد لواحد. الا كان ان بير بحال 3 هي 2 زائد 1، 4 هي 5 هي 2 زائد 1، يعني ديما كيشيط لك واحد في نومبر ان بير. دونك الا كان ان بير يعني ان غتساوي 2 كا، غتكتب 2 كا. دونك ان فاكتور ان بلس 1 غنبدل ان ب 2 كا، وهاد ان حتى هي ب 2 كا بلس 1. غندير لو ديفلوبمون، تولي عندي 4 كا او كاري 2 فوا 2 كا بلس 2 كا فوا 1 هي 2 كا. غادي ندير لا فاكتوريزاسيون. نقدروا نقولوا هنا هذا ان نومبر بير وهذا بير بلس بير ايكال بير، ولا غادي ندير لا فاكتوريزاسيون بار 2. غتعطيني هنا 2 كا او كاري بلس 1 اللي كتساوي 2 كا بريم. هذه مثلا كنسميها كا بريم، اما تقدر تجاوب ديريكت مادام انه درتي لا فاكتوريزاسيون ب 2 ما شاط لك والو على برا. اذا سي ان نومبر امبير. دونك ان فاكتور ان بلس 1 اي بير. ولكن المشكل هو حنا غير حيت حنا خدينا ان بير ماشي غنحبس الجواب صافي. هذا النص ديال الجواب. دابا غنمشي نقولو الا كان ان العكس، الا كان ان بير، حيت قلنا 2 كا خصني ندرسهم بجوج، وبجوجهم خص يعطيني بير باش نقول بلي هذا لو نومبر بير. الا كان ان بير يعني كيتكتب 2 كا بلس 1. دونك ان فاكتور ان بلس 1 بلاصه ان غندير 2 كا بلس 1، وهاد ان هادي حتى هي غندير فيها 2 كا بلس 1 مع هاد ان هادي هي غنكتب هنا ايتيغال. اشنو غادي يولي عندي 2 كا بلس 1 فاكتور 2 كا بلس 2، 2 كا بلس 2. غادي ندير عاوتاني لو ديفلوبمون، غادي يولي عندي 4 كا او كاري بلس 4 كا بلس 1 فوا 2 كا هي 2 كا بلس 2. حيت ديما لا باريتي هنايا الا عملنا بجوج وما بقينا والو انا راه امبير، شاط لينا واحد راه امبير. بحال دابا هنايا غادي ندير لا فاكتوريزاسيون ب 2. اشنو غادي يبقى عندي؟ غتولي عندي 2، غتبقى عندي داخل هنا 2 كا على بويسونس 2 بلس 2 كا بلس نقدر كاع هنا 4 كا بلس 2 كا هي 6 كا. اذا غتجمعها 6 ولا عملتي بجوج غتبقى لك 3 كا بلس 1. مزيان ما بقى ليا والو على برا. دونك راه نقدر هادي نقول تساوي 2 كا سكوند، يعني هادي كلها كنسميها كا سكوند. الوغ باقي لو نومبر ان فاكتور ان بلس 1 اي بير، يعني في هاد لو كا عطاني بير وفي هاد لو كا بير. دونك ان فاكتور ان بلس 1 اي بير. دونك نتمنى تفهموها، واخا غتجيكم شويه صعيبه. غنمشي لا كيسيون 2. دونك ولكن حنا بروبريتي دابا راه كنخدمو بها. ان فاكتور ان بلس 1 كيكون بير دو نومبر كونسيكوتيف بحال 2 مع 3 البرودوي ديالهم، 3 مع 4
4 مع 5 ديما هادو إلا ضربتيهم كيعطيك ان نومبر بير، ما يمكنش يعطيك ان نومبر امبير. يعني داكشي علاش كنقولو دو نومبر كونسيكوتيف متابعين لو برودوي ديالهم كيكون بير. دونك ديتيرمين لا باريتي دي نومبر سويفون. نبداو بلا لا كيسيون الاولى، ليكسبرسيون الاولى. دونك حاولوا دائما مع ليكزارسيس la question 2, donc 2k a égale à 2n au carré plus 13. هنا حنا بغينا نعملو بجوج ولكن ما يمكنش نعملو. اذا شنو غادي ندير؟ غنفرق هاد 13 ندير فيها 12 بلس 1 ونعمل غير هاد الجوج هادو بجوج، غتبقى ليا 2 فاكتور n au carré plus 6. ولكن المشكل شاط ليا واحد لواحد على مرة. اذا دابا هادي راه بحال مكتوبة 2 بحال سميت هادي ك وشاط ليا واحد. دونك اشنا هو هذا؟ اذا كلكم غادي تقولوا سي ان نومبر امبير. دونك 2n au carré plus 13 est impair، يعني عدد فردي. La même chose pour l'expression 2, n à la puissance 3 moins n. n à la puissance 3 moins n. اشنو غادي نديرو فيها؟ غادي نعملو باردون، غادي اذا هنا ما نقدرش نستنتج، دونك غادي نعمل بان، نبقى غادي شويه بشويه غتبقى لي ان او كاري موان زان. ولكن حتى دابا مازال ما نقدر نستنتج حتى حاجه، حيت هادو ماشي كونسيكوتيف. باش نقول غنزيد نعمل هادي كتعطيني ان، هادي ايدونتيتي روماركابل ا او كاري موان بي او كاري هي ا موان بي فاكتور ا بلس بي، غير هادي. اما ان راه بقات ان. دابا بدات الامور كطاح شويه، نقلبهم باش يبان لكم ان غتبع هادي. عندي الحق بحال قلتي واحد في جوج ثلاثه هي ثلاثه بجوج في واحد. دابا هذا ان مع ان بلس 1 سي ان نومبر كونسيكوتيف. هذا غير باش نوضح لكم حتى هادو راه دي نومبر كونسيكوتيف. ان موان زان كتبع ان بلس زيرو. n fois n plus 1 comme n facteur n plus 1 est pair et deux nombres consécutifs, le produit de deux nombres consécutifs, تقدر تكتبها comme produit de deux nombres consécutifs. alors اشنو غادي يوقع؟ ما باقيش كيهمني هذا شكون هو. ملي هذا بير راه ملي كتضرب واحد لو نومبر اللي هو بير مثلا بجوج في اي حاجه غادي تكون بير. كما كان هذا سواء كانت هنا ان بير 3 مثلا، سواء كانت بير 4 ولا 6 ولا 8، تضربها في جوج غتولي بير، لان اي نومبر كنضربوه في 2 كيولي بير. الوغ ان اذا شكون هي هادي؟ ان على بويسونس 3 موان ان اي بير. دونك سي ان نومبر بير. اذا كل واحد وكيفاش كنتعاملوا معاه. غنمشي لا كيسيون ليكسبرسيون 3. اشنو عندي؟ 2n plus 1 à la puissance 7. إذا 2n plus 1 هادي باينة حيت مضروبة في جوج وزايد واحد بير، ان بير باردون. و ان بير إلا درتيه ليكسبوزون سواء كان بير ولا ان بير ليكسبوزون ديالو راه غيبقى لو نومبر ان بير. بحال إلا خديتي مثلا 3 أس 2 غتعطيك 9، 3 أس 3 غتعطيك 27، يعني حيت هذا ان بير ديما النتائج ديالو كيكونوا ان بير كيما كانت لا بويسونس ديالو. دونك غنقولو comme 2n plus 1 est impair، باللي هذا لداخل impair، donc 2n plus 1 à la puissance 7 est aussi impair. C'est un nombre impair. نمشي لا dernière expression. شنو فيها؟ فيها n à la puissance 2. إذا هذه وحدة أخرى عاوتاني d égale n à la puissance 2 plus 3n plus 1. هنا واخا تعمل ب n راه باش تعرفوا أنا راه كنحس بالصعوبات اللي غادي يكونوا عندكم. راه كاين مثال اللي غيجي هادشي غيقول أجي نخلي هاد واحد نعمل هنا ب n فاكتور n au carré plus 1 وغيشد لك واحد، ولكن هادي ما عرفتيهاش كيفاش دايرة حيت ماشي مضروبة في جوج. كون كانت مثلا هنا جوج راه غنقولوا امبير، ولكن راه ان ما عرفناش، يقدر يكون بير يقدر يكون امبير. دونك هاد الطريقه هادي ما غتوريني حتى حاجه. اشنو غادي ندير؟ غنفرقوا هاد 3 ان، ندير فيها ان بلس 2 ان بلس 1 باش نعمل هنا ب ان.
فاكتور ان بلس 1. علاش؟ دابا علاش هادشي كيطيح في الراس؟ حيت بغيت هادو يكونوا كونسيكوتيف. داكشي علاش عزلتها لي نعمل بان هادو دابا عرفتهم لو برودوي دو نومبر كونسيكوتيف غيكون بير. هادي قاعده. هنا غيبقى ليا 2 ان بلس 1. 2 ان بلس 1 كيفاش دايره هادي؟ هادي ان بير، حيت واحد العدد اونتي مضروب في جوج وزايده واحد، هذا سي ان نومبر ان بير. ان بير بلس بير اش كيعطينا؟ كيعطينا ان نومبر ان بير. اذا باش ما يتخلطوش لكم القواعد خذوا غير اكزومبل. مثلا بير نسميه مثلا جوج، غير اكزومبل هادشي في البغيون. ان بير مثلا 3، 2 بلس 3 اش كيعطينا؟ كيعطينا 5. يعني كيعطينا ديما ان نومبر ان بير. امتى كيولي بير؟ الا جمعتي ان بير مع ان بير كيعطيك بير، ولا جمعتي بير مع بير كيعطيك بير 4. ولكن ديما الا كانوا متفارقين المجموع ديالهم كيعطينا انهم بقاو بير. اذا اش غنقولوا؟ كوم n facteur n plus 1 est pair car le produit de nombres consécutifs تقدر تزيدها مزيان الا زدتيها et 2n plus 1 est impair. alors donc d شكون هي d n au carré plus 3n plus 1 est impair. هذا هو الجواب ديال لا كيسيون. دونك نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.